Bonjour les gros de première année. Ce cours-là, on voit le deuxième module qu'on va voir ensemble, études génie civil mécanique de son. Et ici, on va voir le chapitre numéro 1 qui concerne les caractéristiques physiques des sols. Alors, d'abord, qu'est-ce que ça veut dire un sol? Il y a un sol est une formation géologique superficielle faisant partie des roches meubles. يعني التربة هي داك التكوين الجيولوجي السطحي اللي اون جينيرال نقصدو فيه لي سول موبل سيتادير ماشي لي سول غوشو حجريين ولكن لي سول اللي كيتكونوا من واحد المجموعة ديال لي غران صغار. C'est le résultat de l'altération de l'écorce terrestre depuis des millions d'années. يعني هو النتيجة ديال التآكل التراكم ديال القشرة الأرضية من دوبا سنين. Un sol désagrège rapidement dans l'eau alors que la roche reste intacte. C'est-à-dire باش كنميزو un sol على la roche, le sol se désagrège rapidement في الماء كيتفتت في الماء alors que la roche ما كتأثرش بالوجود ديال الماء et reste intacte. إذا ملي كنقولو un sol on ne signifie pas uniquement ديك العناصر الصلبة اللي فيه بحال لي غران دو صاب حبات ديال الرماد لي غران دو غرافيي لي غران دارجيل حبات ديال الطين. لا لو سول هو واحد خليط من ثلاثة ديال المكونات كاين دابور ليغ اولا نقولو لا فاز غازوز الجزء الهوائي الغازي اللي هو يقدر يكون ليغ يقدر يكون لا فابور دو ليغ العادي هي ديال التقسيمات اللي كاينه فيه اولا لا فابور دو بخار الماء. كاين لا بارتي ليكيد اللي هو لو وهاد لو نشوفو بان فيه ثلاثه الانواع لو ابسوربي كابيلير ليبر. وكاين العناصر الصلبه لي غران سوليد كبارين صغارين بزاف لي روش يعني عناصر الصلبه في التربه. اذا ان سول يكون مكون من ثلاثه ديال العناصر. D'abord, avec la phase gazeuse, la partie il y a gazille, le sol. Lorsque le sol est sec, le gaz est généralement de l'air. يعني إلا كان عندنا واحد التراب يابس إذا داك الفراغات اللي فيه معمرين بالعنصر الغازي، العنصر الغازي شنو غادي يكون؟ غيكون هو العادي اللي هو الموجود في الطبيعة. Souvent les sols sont humides, alors leur gaz est un mélange de l'air et de la vapeur d'eau. ولكن عادة في المناطق اللي هي فيها الرطوبة فيها الشتاء الماء ديال الأنابيب قريب من السطح ديال الأرض، alors ديك الفراغات ما تكونش فيهم غير الهواء العادي ولكن كيكون حتى بخاري. ملي كنقولو ان سول ساتوري مشبع بالماء يعني داك الفراغات لي فيد اللي كاينين في لو سول ils sont saturés par de l'eau. يعني ديك الفراغات اللي كاينين بين العناصر الصلبة ما بين الحبات ديال التراب الصلبين الفراغات بيناتهم كاملين معمرين بالماء. سيتادير لا فاز غازوز ما كايناش انيكزيست. سيتادير ديك الساعة لو سول غيكونو فيه دو فاز لا فاز سوليد و لا فاز ليكيد. بالنسبة لا فاز ليكيد هي دو لو وهاد لو كيتواجد في لو سول على شكل ثلاثة ديال الأنواع لو أبسوربي لو كابيلير اي لو ليبر. غنبداو بهاد لو أبسوربي. هاد لو أبسوربي هذا هي واحد لاكوش تغي فين واحد القشرة رقيقة ديال الماء محيطة بالحبات ديال التربة. مثلا تخيل أن هادي ان غران دو سول حبة ديال التربة ديال الطين حبة ديال الكرافيي حبة ديال الرمل ياك كتكون دايرة بها واحد القشرة رقيقة ديال الماء. داك الماء طبعا الكونتيتي ديالو صغيرة بزاف وتغي نيكليجابل كيتسمى لو أبسوربي بحال داك لا غران دو سول كتأبسوربي داك الماء كتمتصو وكيحيط بها. و لا فينيس ديال هاد لاكوش باش نعرفوها هاد السمك ديالها ليبيسكو ديالها كيساوي تقريبا جوج ديال لي موليكول ديال الجزيئات ديال H2 باش نعرفو شحال هاد لاكوش هادي
cas du sol très fin, diamètre moyen أصغر من 2 micromètres. Micromètre هو millimètre مقسوم على 1000. Il constitue un fil très mince autour du grain de sol. Il est très attaché au grain. Il ne s'évapore qu'à partir de 3 secondes. حنا عادة كنعرفوا بأن لو الصول كيتبخر في 100 درجة، ولكن هذا الماء هذا عنده واحد الطبيعة خاصة، حيت هو كيكون لاصق بهاد الغران دو الصول كيتبخر حتى ل 300 درجة مئوية. L'épaisseur de sa couche قلنا il est équivalent à 2 molécules H2O. النوع الثاني لو كابيلار. لو كابيلار بحال اللي كنشوفوا هاد لا فيغور هادي، هنا عندنا بليزيور غران، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، ديك لي فيد اونتر كيتعرضوا لواحد لا طونسيون دو غرافيتي اونتر لي غران، يعني واحد الجاذبية ما بين الحبات ديال التربة. ديك الجاذبية كيتلاقاو في الكونتاكت بيناتهم، كيتجمع واحد الكونتيتي صغيرة ديال الماء كتسمى او كابيلار. Ce sont des gouttes d'eau qui s'attirent par les forces d'attraction entre particules des grains d'os. يعني l'attraction الجاذبية اللي هي كتكون طالعة صغيرة بزاف ما بين دو غران، لو كتجذبو داك الجاذبية وكيوحل ما بيناتهم. Cette eau se situe alors dans les points de contact entre les grains، يعني في النقط ديال التلاقي ديال لي غران كيكون هاد الماء هذا وكيتبخر في 100 درجة. لو ليبر هو لو تقريبا كامل اللي كيكون في الصول. Il représente presque toute l'eau qui existe dans le sol et remplit tous les vides qu'il trouve sur son chemin. C'est il en existe en quantité suffisante. يعني أي فراغات كاينين إلا جبرت إلا كان داك الماء كيميل بزاف يعمر. يعني تقريبا ملي كنهضروا على لو qui existe dans le sol, c'est-à-dire l'eau libre. أما l'eau capillaire, l'eau et l'eau absorbée كاينين، ولكن la quantité ديالهم très faible et n'entre pas dans les calculs en général. C'est l'eau libre qui constitue les nappes phréatiques et elle s'évapore à 100 degrés. Grains de sol de la phase solide, on met les grains de sol. Les particules de sol sont généralement issues de deux processus que peuvent suivre les roches. يعني نشوفوا هاد لي grains de sol اللي كيتراكموا منين كيجيو من لاغوش للحجرة الكبيرة. هاد الحجرة الصغيرة هادي كتوقع على إما ديزاغريغاسيون ميكانيك بوحدها أولا ديزاغريغاسيون ميكانيك شيميك أو ميم. دابور ديزاغريغاسيون ميكانيك تآكل وكيتفتت بطريقة ميكانيكية. Dans ce cas, la roche mère a subi uniquement une désagrégation mécanique. Les particules de son résultant alors ont la même composition minérale que la roche mère. يعني هاد الحجرة الكبيرة ملي كتفتت التركيب ديالها الجزيئي كيبقى هو نفسه اللي كاين في الحبات الصغار. Les grains ont une allure arrondie et des dimensions supérieures à 2 micromètres. غالبا هاد لي غران الناتجين على الديزاغريغاسيون ميكانيك كتكون عندهم الشكل اللي هو دائري بحال لي ستابل باغ اكزومبل، et des dimensions اللي هما نسبيا كبارين supérieures à 2 micromètres. Les vides OR occupent un volume plus faible que les grains. Dans ce cas-là, puisque la forme ديال لي غران غالبا كتكون دائرية، وبالتالي لي فيد كيكون لا كونتيتي ديالهم نسبيا صغيرة. لي فيد شنو هما؟ الفراغات اللي كيتعاملوا بالماء وبالهواء. L'exemple type de ce sol est le sable. دابا غنشوفوا les grains de sol ناتجين à la désagrégation mécanique et chimique. Les particules de ce type de sol ont suivi en plus de la désagrégation mécanique un processus chimique. يعني وقع لهم واحد لا désagrégation mécanique ولكن ماشي بوحدها، وقع معها واحد التغير كيميائي. Ainsi, les grains n'ont pas la même composition minérale des roches mères. يعني حيت كاين داك التغير الكيميائي، يعني الجزيئات المكونة لا روش مير ماشي هي نفسها اللي كنجبروها في لي بارتيكول الصغار، اللي كنجبرو واحد التغير معين. لي غران ان فورم ابلاتي ما عندناش في هذه الحالة لا فورم اروندي بحال اللي شفنا توتالا، ولكن لا فورم ابلاتي يعني عناصر مسطحة et des dimensions très fines de l'ordre du micromètre ou des dimensions صغارين بزاف من الميكرومتر. La structure du grain permet au vide de remplir des volumes plus importants. في هذه الحالة حيت الحبات عندهم هاد لا فورم هادي كتنتج عليها أن لي فيد كيكونوا لا كونتيتي ديالهم كبيرة. ليكزومبل تيب دو سو سول إي l'argile الطين بحال هاد ليكزومبل هذا. تلاحظوا بهاد الشكل هذا
لي بارتيكول مسطحين وبالتالي الفراغات غيكون لا كونتيتي ديالهم كبير. دابا غنمشيو لي كاركتيرستيك اولا لي بارامتر فيزيك دي سول. هاد لي بارامتر هادو سون دي بارامتر تري امبورطون وركزوا معاهم مزيان وكنحتاجوهم بزاف. هاد لي بارامتر هاد لي كاركتيرستيك هاد المميزات هاد المؤشرات كينقسموا لدو تيب جوج انواع. النوع الاولي سو سون دي بارامتر ديمونسيونيل يعني دي بارامتر اللي عندهم الوحده عندهم ديمونسيون و لي زوطخ دي بارامتر كي سون سون ديمونسيون ما عندهمش الوحده. بالنسبه لي بارامتر ديمونسيونيل كاين لو بوا بي نقدروا نستعملوا هاد الرمز هذا بي ولا نقدروا نستعملوا دبليو ويت ماشي من لونجلي نقدروا نجيبوا قلنا بي ولا دبليو ماجيسكول. كنعاود من بين هاد لي بارامتر كاين لو فوليوم كاين لي بوا فوليوميك الكتله الوزن الحجمي. الوزن مقسوم على الحجم هو الوزن الحجمي كتقرا كاع. لي زونيتي المستعملين هما المتر كيوب و المشتقات ديالو اللي كبار منه واللي صغار منه المضاعفات ديالو التقسيمات ديالو والكيلو نيوتن. نيوتن كيلو نيوتن عاود متر كيوب سنتيمتر كيوب ديسيمتر كيوب هكذا. لي بارامتر سون ديمونسيون كاين من ربعة. كاين او غنشوفو شنو هو لانديس دو فيد دبليو لا تونور نو ام لا بوروزيتي اي اس ار لو دوغري دو ساتوراسيون. هاد لي بارامتر هادو اي سون ديمونسيون وبعض منهم كيكونوا اون بورسونتاج بحال دابا دبليو اي اس ار ولكن نون با دو ديمونسيون. نشوفو بعض الرموز. D'abord, définissons quelques symboles. قلنا في لو بوا on peut trouver l'utilisation ديال la lettre P ولكن عاود كنجيبو بزاف l'utilisation ديال la lettre W. علاش حيت W مجيه من كلمة weight اللي هي الوزن بلونك. إذا W شنو هو البوا توتال هو البوا توتال دو ليشانتيون. ليشانتيون قلنا شنو فيه لا بارتي solide لا بارتي liquide لا بارتي gaz. الوحدة الرئيسية هي لو نيوتن. ملي كيكونوا لي فالور طوالين كتستعمل الكيلومتر. ملي كنقولوا دبليو ا راه هو لو بوا دو لا فاز غازوز دو سيت ايشانتيون. اون جينيرال هاد دبليو ا ايكال ا 0. قلنا كنستعملوا دبليو ولا كنستعملوا بي ا هي دبليو كيساوي 0. علاش حيت لو بوا ديال لير اي نيكليجي. دبليو شنو هو ويت واتر الوزن ديال الماء. ياك دبليو الاولى ويت دبليو الثانيه واتر. هاد دبليو شنو هو لو بوا دو اكزيستون دون لو دبليو اس هو البوا ديال لي غران سوليد دو صافي. إذا لو بوا توتال دبليو هو لا سوم ديال هادو الثلاثة. لو بوا دو سول هو البوا ديال لي تخوا كومبوزونت ديال المجموع ديال ياك. دو ميم بور لي فوليوم لو فوليوم توتال ديال ليشانتيون هو الفوليوم دو لير بلس لو فوليوم ديال لو بلس لو فوليوم ديال لو. هنا عندنا لا فيكور كتلاحظوا دبليو توتال هو البوا كامل فيه دبليو اس فيه دبليو فيه دبليو ا بويسك دبليو ا كتكون زيرو سيتادير دبليو توتال هي دبليو الوزن ديال الماء بلس دبليو اس الوزن ديال لي غران دو. بالنسبة لي فوليوم عندنا في اس بلس في دبليو بلس في ا لير واخا ما عندو شي لو بوا ولكن باغ كونطخ عندو لو فوليوم. إذا دبليو توتال الفوليوم توتال هو لا سوم دو. كندخلو هنا واحد البارامتر جديد هو لو فوليوم دو فيد. شنو هو لو فيد؟ اتونسيون لو فيد سو ني با لو فوليوم دو لير. لا لو فيد هو لو فوليوم دو لير بلس لو فوليوم دو صافي. دابا لي بارامتر ديمونسيونيل غنزيدو معاهم لي بوا فوليوميك. قلنا لي بوا كيكونوا في نيوتن لي فوليوم متر كيوب ديسيمتر كيوب اكسيتيرا. ونديفيني انسي لو بوا فوليوميك الوزن الحجمي كاع كترمز له بهاد العلامه هادي كتسمى كاع. هاد لو بوا فوليوميك بيان سور غيكون في اونيتي لو نيوتن باغ متر ياك. هاد لي بوا فوليوميك كاينين بزاف على حساب لوكال اللي فيها لو سول. غنبداو بكاع لو بوا فوليوميك توتال يونيك يعني لو بوا فوليوميك توتال طبيعي في الحاله الطبيعيه ديالو. ملي كنقولوا يونيك يعني في ليطا ناتوريل ديالو لوميديتي ديالو ناتوريل. لو بوا فوليوميك يونيك هو لو بوا دو سول كامل لي تخوا كومبوزونت مقسوم على لو فوليوم كامل صافي. كاع ما ساتوري لو بوا فوليوميك ساتوري. لو بوا فوليوميك ساتوري هو لو بوا فوليوميك دو سول lorsque le sol est
ساتوري دو، سيتادير ملي كيكون لو سول الفراغات اللي فيه لي فيد كاملين اللي فيه عامرين بالماء ياك، ديك الساعة الوزن ديالو كيكون زايد شي شوية. إلا كان غاما اش فيه شوية ديال الفراغ ملي غيكون ساتوري البوا ديالو غيكون زايد، داك البوا توتال كيكون كنسميوه بوا ساتوري ياك، هو ملي كيكون له في الحالة الماكسيموم ديالو معمر لي فيد كامل. غاما دي لو كونترير ديالها هو بوا فوليميك سيك ياك، سيك سيتادير il ne contient pas de l'eau، يعني يابس نهائيا، يعني البوا ديالو شنو غيبقى ملي غيكون يابس، بويسكو لو بوا ديال الأير نيغليجابل والبوا ديال الماء مكاينش حيت السيك، سيتادير غيبقى غير لو بوا ديال لي غران دو سول، إذا هو البوا ديال لي غران دو سول مقسوم على لو فوليوم توتال. غاما اس شنو هي؟ غاما اس ماشي البوا فوليميك ديال لو سول كامل، البوا فوليميك ديال واحد الفاز فيه اللي هي لا فاز سوليد، هي دبليو في اس على في اس، هو البوا ديال لي غران دو سول مقسوم على الفوليوم ديال لي غران دو سول، ولا ميم شوف في غاما دبليو هو البوا فوليميك غير ديال واحد لا فاز فيه هي اللي لا فاز ليكيد، إذا البوا فوليميك ديال لو الوزن الحجم ديال الماء هو الوزن ديال الماء، الحجم ديال الماء هذا اون جينيرال فيكس معروفة 0.1 نيوتن بار متر كيوب، ولا كنقولو هو 10 كيلو نيوتن بار متر. هنا كتلاحظوا أن عندنا لونيتي نيوتن كيلو نيوتن، ولكن اون جينيرال لي دوني كيتعطاو بالغرام بالكيلوغرام بلا ماس، ما كاين حتى مشكل. إلا عطاونا لا ماس فوليميك الكتلة الحجمية فيها غرام كيلوغرام، ولا ملتيبلي بار لا بيزونتور جي كتعطينا لو بوا فوليميك، إذا الوزن الحجمي هو الكتلة الحجمية في لا بيزونتور، بحال اللي عندنا الوزن بحال بي كتساوي ام جي، الوزن كيساوي الكتلة الحجمية في الكتلة، صافي غنمشيو اون يونيتي عندنا غو الوحدة ديالها الكتلة الحجمية الوحدة ديالها كيلوغرام بار متر كيوب، جي شدة الثقل الوحدة ديالها نيوتن بار كيلوغرام، شنو كيبقى لنا الوحدة ديال لي بوا فوليميك نيوتن بار متر. غندوزو دابا لي بارامتر سون ديما، هاد لي بارامتر سون تري امبورطون في ليتود دو et avec ces paramètres là كنعرفوا l'état de compacité ديال هاد السول، يعني كنعرفوا هاد السول هذا واش بيان كومباكتي اولا الي لاش، يعني واش فيه فراغات بزاف ولا كومباكتي مزيان عامر مزيان. Ces proportions indiquent clairement l'état de compactibilité du sol، واش لاش اولا سيري، يعني واش خاوي مرخي اولا سيري مزيان كومباكت. Il y en a 4 paramètres tout à l'heure, l'indice de vide il est E, le degré de saturation SR, la porosité M et la teneur en eau W. ردوا البال هاد W هادي لا teneur en eau ماشي هي ديك W ديال اللي كنقصدو بها لو بوا، ردوا البال كاين هاد المشكل هذا كيستعملو هنا نفس الرمز. Ce sont des chiffres sans unité، قلنا هادو n'ont pas d'unité. غنبداو بالانديس دو فيد. شنو هو الانديس دو فيد؟ بحال اللي كيدير السميه ديالو، سي لو رابور دو فوليوم دي فيد au volume des grains solides، يعني هو النسبة ديال الحجم ديال الفراغات على الحجم ديال لي غران سوليد. الحجم ديال الفراغات شنو هما الفراغات؟ لو بلس لا، يعني هو في ا بلس في دو في، هما في في الفراغ هو الماء زائد في على في اس، كناخدو في نقسمو على في اس كيعطينا لانديس دو في، مؤشر الفراغ. كتلاحظوا بأن بلس لو فيد لا كونتيتي ديالهم كبيرة بلس او غادي يكون كبير. C'est pourquoi il est appelé l'indice de vide، يعني مؤشر ديال الفراغ. هاد l'indice de vide il peut être supérieur à 1، إذا كان واحد الوسط فيه بزاف ديال لي فيد يقدر يكون لك الفوليوم ديال لي فيد أكثر من الفوليوم ديال لي غران سوليد. كاين واحد الحالة استثنائية في العالم، مكسيكو l'indice de vide ديال واحد المنطقة فيها تساوي 13، تخيلوا 13، حيت اون جينيرال لا فالور نورمال ديالو هي 0,1. هنا عندنا 13. Qu'est-ce que ça veut dire 13? Cela veut dire que le volume du vide est égal à 13 fois le volume du sol. يعني في vide كيساوي 13 مرة في اس، يعني الفراغات كاينين بزاف. Dans ce cas, les tassements très gênants du sol constituent une règle générale. Bien sûr, il connaît des tassements très importants. Il y a un tassement ديال الفيد. دابا نشوفو لا porosité. شنو هي لا porosité؟ C'est le rapport du volume du vide au volume total. ياك الفوليوم دابا دي فيد بحال اللي شفنا لانديس دو فيد، ولكن ماشي على لو في اس، هنا على في ياك. وبيان سور بويسك في هي جزء من في،
تاع في في غتكون دائما صغر من في، وبالتالي لا porosité est toujours inférieure à 1. Pour le fameux sol de Mexico n كتساوي 0.9 ديك التراب ديال مكسيكو في في كتساوي 90% من في، يعني الفراغات كيشكلوا 90% من لو سول كامل، يعني كاينين بزاف ديال لي فيد في هاد لو سول هذا. Conclusion, pour plus l'indice des vides et la porosité sont grands, يعني شحال ما كان une poirée, plus le sol est médiocre. Médiocre يعني الكاليتي ديالو ضعيفة معرض بزاف لي تاثير. لا تنغنو دوي ردوا البال هنايا، قلنا هاد الفيد لا تنغنو ماشي هي لو ياك، سي لو رابور دو بوا دو لو او بوا دي غران سول، هو النسبة ديال الوزن ديال لو ياك، الوزن ديال لو شنو هو الرمز ديالو دو في دو بعض لي بروجي وفي بعض لي بوكان تقدر تجبر في دو في ديالهم كيستعملو مزيان كيستعملو، ولكن في هادي كيستعملو بزاف ديال الكتب كيستعملو هاد الرموز هادو، سي بوكوا خصنا نردو البال. هاد دوبل في الأولى هادي لا تنغنو شنو هي الوزن ديال الماء، لو بوا ديال الماء مقسوم على البوا ديال لي غران دوس، صافي لو بوا ديال الماء مقسوم على البوا ديال لي غران دوس، وزن مقسوم على وزن مضروبة في 100%، الوحدة ديالها غتكون يمكن وحدة غتخرج مثلا هذا كيساوي الخمس ديال هذا غتجيك 0.2 غتضربها في 100 غتدخل 20%. ولكن إلا كان واحد لو سول خاوي بزاف فيه بوكو دو فيد وهاد لي فيد معمرين بالماء، يقدر لو بوا ديال الماء يكون سوبيريور ا بارابور او بوا دو سول، يعني ديك الساعة يقدر يكون لا تنغنو كثر من واحد. صافي هنايا نفس الملاحظة هضرنا عليها، اتونسيون ا فيغي ا نو با كونفوندر منخلطوش ما بين لا تنغنو دو في ان بورسونتاج افيك لو بوا توتال دو سول دو في ومع لي دو في كاملين ديال لي. Pour éviter cette confusion, nous sommes parfois amenés à utiliser يعني بعض المرات نقدروا نجبروا في عوض هاد دو في نقدروا نجبروا بلوس ماشي دو في لا تنغنو لا دو في ديال لي بوا، فإما نستعملو دو في ديال لي بوا نستعملو pour les poids au lieu de صافي. Le quatrième paramètre, degré de saturation, درجة الإشباع بالماء طبعا. C'est le rapport du volume de l'eau au volume du vide dans un sol donné. هو الحجم ديال اللو مقسوم على الحجم ديال الفيد. لو فيد شنو هو لو بلوس لير، يعني هو لو مقسوم على لو بلوس لير، يعني دائما غيكون صغار من واحد، وهذه كنضربوها فيها يعني دائما غيكون صغار من 100%. اكزومبل عندنا واحد لو سول الثلثين ديال الفراغات ديالو عامرين بالماء، اذا غيكون اس اخ كتساوي 0.66 اللي هي بالمية 66%. كنقولو هاد لو سول مشبع 66%. الا كان مشبع 100% سيتادير il n'y a pas d'air، مابقاش اللي هو كاين. الا كان مشبع 0% سيتادير الماء مكاينش نهائيا، الفراغ اللي فيه كامل اعمر بلا. هادو هما لي كاباسيتي. بوغ ان سول ساتوري يعني مشبع بالماء، لو فيد معمر كامل بلو، ce qui implique SR 100%. Par contre, pour un sol sec, c'est-à-dire il n'y a pas d'eau, عندنا هادي 0، c'est-à-dire SR غتكون 0%. هاد لي بارامتر هادو ماشي مستقلين على بعض، il y a beaucoup de relations entre ياك. من بين هاد لي غولاسيون نقدروا نحفظوا واحد ثلاثة نستعملوهم نحسبوهم مهمين. Les paramètres précédemment étudiés sont dépendants les uns des autres. Les relations les plus courantes utilisées sont les suivantes. N, la porosité est égale à E sur 1 plus E. نشوفوا la démonstration ديالها. W اللي هو la teneur est égale à l'indice de vide fois degré de saturation fois le poids volumique de l'eau le poids volumique de les grains de sol. Gamma D اللي هو البوا فوليميك sec est égal au poids volumique des grains de sol sur 1 plus E l'indice de vide, et en même temps est égal à gamma H le poids volumique du vide sur 1 plus W اللي هو la teneur. هنايا عندنا في الكالكول مثلا إذا كان لا تنور 65% ماشي كنكتبو هنايا 65%، لا كنكتبو 0.65 هادي واضحة. اون جينيرال اس ار و دبليو كيكونوا معطيين اون بورسونتاج. هاد لي بارامتر هادو بور سافوار لي كاليتي ديال الصوت خصنا نعرفو هاد لي بارامتر هادو ياك. Et pour déterminer les paramètres, on va remarquer qu'il nous suffit de les trois. Et là, quand on a les trois, on peut calculer tous les autres.
En analysant les paramètres précédents et les relations entre eux, on constate qu'il nous suffit pour déterminer tous les paramètres de déterminer 3 paramètres à savoir. Dans le laboratoire, on doit déterminer expérimentalement les autres, كنخرجوهم les calculs les relations entre les paramètres. غنشوفوا هاد الثلاثة شنو ما قلنا هاد الثلاثة probabilité de solde la teneur en eau et l'indice de fuite. هادي كتعطينا فكرة على الفراغات شحال كاينين، هادي كتعطينا فكرة على الماء شحال كاين، هادي كتعطينا فكرة على لي غرام دو سول الكتلة الحجمية ديالهم شحال. نبداو بغاما اس. شنو هي غاما اس دابا؟ قلنا هي البوا لي غرام دو سول مقسوم على الفوليوم دو سول. داكوغ. On utilise d'abord l'étude. ملي كنجيبو ان échantillon du chantier كيكون فيه الماء، حنا شنو خصنا البوا سيك، البوا دي غرام دو سول، سيتادير خصنا داك الماء نحيدو. On utilise d'abord l'étude الفراد pour sécher l'échantillon de sol باش يدفى ميبقاش فيه الماء، ياك ملي ما كيبقاش فيه الماء كيرجع سيشي on doit le peser. كنوزنوه في الميزان وكنحصلو على شنو؟ على دبليو اس. دبليو اس حنا حصلنا عليه. دابا خصنا في اس. لو فوليوم سيشي est introduit ensuite dans un picnomètre. هذا البيكنومتر هذا لو فوليوم انيسيال ديالو باغ اكزومبل في واحد، ملي غادي ندخلو في وسط منو هاد لي غرام دو سول سيشي شنو غيوقع؟ واحد الفوليوم غادي يتزاد. داك الفوليوم اللي غادي يتزاد لا ديفيرونس هي لو فوليوم لي غرام دو سول، يعني غيطلع لنا الفوليوم في 2. شنو هو في 2؟ هو في ان قليل زائد في اس. لا ديفيرونس اذا في اس شنو هي في 2 موان في اس. الوغ كنقدروا نحصلوا على في اس، وبالتالي كنعملوا الكالكول ديال في اس نقسم على في اس وكنحصلوا على لو بروفينيل لي غرام دو سول. داكوغ. دابا لا تونور اون او. لا تونور اون او تاع شنو هي العرفون ديالها؟ لا تونور اون او هو الوزن لو بوا ديال الماء مقسوم على البوا ديال لي غرام دو سول. خصنا الوزن ديال الماء مقسوم على الوزن ديال لي غرام دو سول. اني شونطيون ملي كنجيوه كيكون فيه لوميديتي ديالو، يعني حبات فيهم مفزبين. شنو خصنا نعمل؟ on doit d'abord le peser. On pèse avec la balance un échantillon de sol dans son état naturel. نوزنو بحال الطبيعي ديالو. داك الوزن شنو كيعطينا؟ لو ليغ ايغ ديك الوزن ياك، ولكن الا حنا عارفين تي كرا زيرو شنو بقى لنا؟ شنو كتساوي؟ الكتله ديال الماء زائد ديال ليغ. داكوغ. Après passage de cet échantillon à l'étude, ملي كيتجاب l'échantillon في الفراد كييبس كينقص من البوا ديالو، كنوزنوه من جديد وكنحصلو على البوا ديال لي غرام سوليد ان اس. اذا ان اس جبرناها شنو خصنا؟ ان دو في. شنو هي ان دو في؟ هي اللي نقصات من البوا اللي مثلا وزناه في الاول جبرنا 800 غرام، في لا دوزيام كا ابري باساج ليتود جبرنا 600 غرام. اذا ان اس هي 600 غرام و ان دو في شنو هي اللي تبخرت بالحراره هي 200 غرام. فوالا كنعملو 200 مقسومه على 600. شوف هنا اتونسيون عندنا دون سو كالا نورمالمون لي بوا شنو الوحده ديالهم؟ عندهم نيوتن، ولكن لا ميم شوز هي هادي تقدر تردها بالجرام، هادي تقدر تردها بالجرام. داك لابيزونتور الفوق والتحت كتختلف، يعني تو بو ترافايي ايسي افيك دي ماس في الكتل بلا ما تعمل ديك التحويل من النيوتن. داكوغ. فوالا ها هي مشروحه هنا. شنو هو لو بوا؟ هو لا ماس فوا الشي، ياك. الوغ هنا عندنا دبليو هو ان دبليو في جي، و دبليو اس هو ان اس في جي. تختار جي مع جي كتبقى لنا الكتله ديالنا على الكتله اللي غنديرو، سيتادير سيفي دونك تيزي ديريكتومون لي ماس au lieu de فوالا. يعني كنوزنوه دابور افون سيشاج اي ابري سيشاج. أخيرا la détermination pratique ديال l'indice de vide. L'indice de vide, c'est-à-dire qu'on a besoin du volume des vides et du volume des grains de sol. D'accord? Dans ce cas, on a besoin d'un échantillon de sol de volume total V bien connu. كنحتاجو واحد l'échantillon اللي مقطع بواحد لا فورم اللي كتعال أن جيومتريكمون لو فوليوم ديالو نقدرو نعرفو، بحال هاد لي كاروت ياك، هادو كيكونو سو فورم ديال واحد السيلندر ياك. وداك السيلندر شنو كتساوي؟ كتساوي لا سيرفاس circulaire fois la hauteur, il y a pi fois d au carré
voilà V totalement. V total fait le volume de l'eau, plus le volume de l'air, plus le volume des grains d'eau. Ok. On sèche l'échantillon à l'aide de l'étude et on le met dans un picnomètre, ce qui nous donne le volume des grains VS. Maintenant, on doit le sécher. Pourquoi? Pour que ما يبقاش عندنا le volume ديال l'eau. يبقى عندنا غير الفوليوم ديال لي غران دو سول. عاد كنعملو في البيكنومتر باش ديك لا ديفيرونس اللي كتعطي في البيكنومتر كتعطينا في اس. كيسكي لو مونك اذا من بعد هو اف في بلوتو. وفي في شنو هو في توتال اللي كان عندنا هنايا ناقص في اس اللي حصلنا عليه هنايا. اذا العلاقه الرئيسيه ديال هي في في سور في اس. في اس حصلنا عليها بالبيكنومتر، وفي في كيفاش غنحصلوها هي في توتال اللي جبرناها بلا غولاسيون ديال السيلندر موان في اس باش كيبقى لنا لو فوليوم دي في اللي كنحصلو عليه. فوالا. Je vais vous donner des exercices d'application, des exercices avancés, باش نزيدو نتعمقو في certaines parties. إذا هذه هي الشابتر numéro 1 et on va voir les chapitres, d'autres chapitres les séances prochaines, Inch'Allah. Alors, حاولوا تفهموا هاد لا بارتي.